يا جماله يا جماله، فطرنا الحظ اداله. فطرنا يا جماله يا جماله، وفطرنا الحظ اداله. بصوا بقى، طبعا مش اول مره اعمل الفطير طبعا، ولا اخر مره ان شاء الله باذن الله. هنا معايا اللبن، هنا معايا القشطه، هنا معايا السمنه الزبده الفلاحي، هنا معايا الزيت اللي اهم حاجه طبعا عشان بيلحلح الفطير وبيلحلح وبيخلي السمنه فك. وطبعا معايا هنا شويه سكر، هنحط السكر، ودوت طبعا ميه، بس السمنه اللي فيها ديت كانت كيس مطرح السمنه، فانا نزلته في قلب اللبن وفي قلب الميه اللي انا هعجن بيه. حطيت السكر، هنحط بقى ان شاء الله باذن الله الملح طبعا برده اهم حاجه، شويه ملح صغيرين للفطير مش لازم يكون ياما. طبعا يا جماعه عندي لبن كمان اهو، بس انا مش هحط لبن للفطير ياما، لان الفطير اصلا بيتعمل من غير لبن، بس انا بحب احط له لبن وبحب اكلف الفطير، لان هو اسمه فطير لازم اكلف عليه. وفي نفس الوقت اللبن ده يا جماعه بيخلي الفطير طري، في نفس الوقت ما بيبقاش طالع من الفرن ناشف ولا حاجه. طبعا ادحت الزيت، هحط بقى ادحت الزيت جامد، هحط السمنه تفك في قلب الزيت، لان انا مش عايزه ادح السمنه، هي كده السمنه هتفك لوحدها دلوقتي اهي. سامعين الطشه؟ هحط بردك حته كده معايا، هفضل بقى احط حته كده معايا عشان خاطر تسيح اول باول كده معايا، والسمنه ما تطلعش من الحله ولا تنكاب. شايفين الطشه يا جماعه والريحه؟ بصوا الريحه بقى اهي. الله يا زبده يا زبده يا احلى زبده. طبعا احلى سمنه زبده هي الزبده الجاموس دي. شايفين؟ اللهم صل على النبي. شايفين الطشه؟ بص الطشه بقى. الله، لو بتخليش الزيت له ريحه، وانا جايبه زيت من نضيف كمان. هاخد بردك حته وهفضل على كده على طول، حته لحد ما ما احط الكميه اللي انا عايزاها بس، لان انا مش هحط السمنه كلها بردك، لان انا هعجن 5 أو 6 بس. هرجع طبعا تاني احط كمان حته قشطه اهو، وهرجع تاني هحط السمنه، بس انا هسيبها شويه على ما تفك، لان السمنه اللي تحت لسه ما فكتش. هسيبها تفك على ما على ما ادخل الدقيق او احلل الدقيق. هات المدخل ده يا سيدي. زي ما قلت لكم ان الفطير بيتعجن بيتعجن بميه بس انا بحب احط له لبن عشان خاطر ابقى مكلفه على الفطير. كده طبعا انا خلاص خلصت، نخلت الدقيق او حللت الدقيق. هبدا بقى ان شاء الله باذن الله اقلب الدقيق في قلب في قلب الميه واللبن. اهم حاجه بقى في الموضوع كله اللبن. ابل ايديا وارجع عليه اهو ابل ايديا تاني وارجع عليه. يا ماما نعم، ده هيكون حلو ان شاء الله يكون حلو باذن الله. شايفين بقى دي كل ده هدري دلوقتي اهو، مش هنخلي فيه اي ميه اي دقيق خالص. شايفين بقى؟ اللهم صل على النبي. العجينه بقت عامله ازاي بعد ما لقيتها وخلصت اهي، بقت عامله زي الملبن او زي الاستيك بالظبط. هبدا بقى ان شاء الله باذن الله اقرص بقى، بس زي ما قلت لكم مش هقرص على دقيق. طبعا انا السمنه قدامكم اهي قدحت الحمد لله، بس انا ما حطيتش السمنه كلها، لسه باقي سمنه. وان شاء الله هاخد قشطه معايا برده بالقشطه ديت عشان خاطر اعمل وش الفطير. خليكم معايا بقى عشان قلت لكم مش هخبز على دقيق المره دي عشان رجليا بتوجعني، والطريقه مختلفه في الخبيز وفي التقريص وفي كله. هبدا بقى ان شاء الله اقطع فطيره يا رب يجوا 5 ولا 6. انا ملينه الفطير المره دي عن كل مره، لان الجو ساقع وعشان يمشي معايا على طول اهو. انا بحب بقى الفطير الكبير، ما بحبش الفطير الصغير، بحب الفطيره تكون كبيره كده وحلوه. الواحده هي يا جدعان اخر واحده. اللهم صل على النبي. وكده ادي 1 2 3 4 5 6 عشان كده جم 6 زي ما انا عايزه بالظبط. كده دي 6. طبعا يا جماعه انا مش هخبز دلوقتي، هستنى يا دوبك 10 دقائق على بال ما نفطروا، وبعد كده نبدا خبيز على طول ان شاء الله باذن الله. كده انا غطيته والسمنه جاهزه، ومعايا القشطه بزياده والسمنه بزياده، ومعايا سمنتي جاهزه. 10 دقائق ولا ربع ساعه عقبال ما نفطر. طبعا هنفطر فطار على قد الحال كده. معانا محشي اهو كنت عاملاه قبل كده، طبعا ان شاء الله باذن الله هنفطر ونرجع لكم تاني على ما نكون فطرنا. هيكون الفطور بتاعي رفع وبقى 100 100 ان شاء الله باذن الله. يلا بركات. ما يلا يا ام محمد خلصي، يلا اعملي لنا الفطيره. لو تبغي تشربي شاي طول النهار. خلصت. ماشي يا ام محمد.
يلا عشان اقدر اشتغل. كفايه الوقعه اللي انت وقعتها لي امبارح. لا هتقدر ان شاء الله. كفايه وقعتني امبارح. لا ما اقدرش، انا اللي وقعتك برضه. انت اللي حسبتني، كل المشاهدين بيقولوا انت اللي حسبتني. انا عمري ما حسيتك يا محمد والله انت عارف. طبعا هم يقولوا زي ما هم عايزين. طبعا يا جماعه هنا معايا ايه؟ هنا معايا السمنه اهي. هحط السمنه بقى كده، اللهم صل على النبي. وهجيب الفطيره زي ما قلت لكم بالطريقه المختلفه المره دي عن كل مره. اللهم صل على النبي بقى ايه؟ بصوا بقى اللهم صل على النبي، شايفين الفطير عامل ازاي؟ زلابيه زلابيه. شايفين بقى اللهم صل على النبي، بتفرد معايا على طول اهي، بتفرد معايا على طول كده. بقى انا هشد بقى من غير ما اقوم اهو. شايفين؟ اللهم صل على النبي، صل على رسول الله اهو. هلف الطبق، مش هقوم له بقى خلاص، هلف الطبق كده واشيل اهو اهي، وانا قاعده ومربعه كمان اهو. هرجع الف الطبق تاني اهو. ده فكره حلوه قوي يا جماعه للي ايه، اللي عايز يرتاح من يومة الفطير اهو. شايفين الفطيره اهي اهي اهي. مش عايزين نعمل معاك حاجه؟ شكرا يا باشا، تسلم لي. كفايه وفيتك فرحت مني بس كده في الدنيا كلها. انت عندي بالدنيا كلها والله انت عارف. ربنا يخليك يا بكم. طبعا يا جماعه هبدا بقى في التها، اللهم صل على النبي. هبدا بقى احط الايدام كلته اهو اهو، اتقل في النص وبعد كده اخفف عشان خاطر ايه، الفطيره ما تنطرش الايدام بتاعها بره اهو. صل على رسول الله اهو. وابدا برضك الف اهو، بدل ما اقوم اهو، بدل ما اقوم هلف واعمل على طول اهو. احط بقى شويه ايدام كده في النص ان شاء الله بفضل دعوتكم يطلع احلى فطير باذن الله. اشد جامد لورا اهو وارجع ايه اطبق، واحط بردك شويه ايدام زغنطتين وارجع الف تاني وانا قاعده برضه اهو. زي ما قلت لكم ان انا ملينه الفطير عشان خاطر يمشي معايا على طول، بس مش مليناه زياده عن اللزوم عشان خاطر ان هو ايه يشرب الايدام بتاعه ما يبقاش ايه ناقصه قدام كده. اول فطيره خلصناها اهو. مش لما اجي البسها برضك تبقى ايه 100 100 معايا. هبدأ تاني احط تاني شايفين بقى الطريقه دي يا جماعه؟ انا ما بحطش الخبازه او الفران على الفطير خالص، بلبس على طول بايديا زي ما انتم شايفين كده. شايفين؟ اللهم صل على النبي. اهم حاجه الوسطانيه، اهم حاجه الوسطانيه اهو اهو. شايفين؟ اللهم صل على النبي اهو. وطبعا الاحراف ما تنسوش الاحراف. هبدأ بقى تاني اهو اشد اهو، اخدها واحده واحده اهو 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 اهو. بتيجي معايا ايه بمنتهى السهوله. دي طريقه يا جماعه احلى طريقه لخبيز الفطير، بتريح جامد اهو. شايفين بقى يا جماعه؟ اللهم صل على النبي. الفطير وجمال الفطير، اللهم صل على النبي. عسل عسل عسل. شايفين الفطيره بقى لفه اهي اهي. احلى فطير هو خبيز الطبق دي. نصيحه مني نصيحه مني، خبيز الطبق دي احلى فطير. بص الفطيره مدلدله على الفاضي اهي، الفطيره مدلدله على الفاضي، لا هتمسك في طبليه ولا هتمسك في اي حاجه تكون، وما عادش معايا غير هما اتنين مفيش غيرهم. يعني خبيز الطبق دي سهل وسرعه في نفس الوقت اهو. شايفين اهو؟ زي ما قلت لكم اكتر السمنه في قلب الفطيره واخفف وانا طالعه اهو. يا جمال فطير ام محمد، احلى فطير ام محمد. يا جمال فطير ام محمد. هشد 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 واروح اروح اهو اهو. هرجع تاني اجيب من هنا اهو. شايفين اللي نازل اهو اهو. ما يهمكيش اي حاجه خالص، جربي الطريقه السهله البسيطه دي وانت هترتاحي اخر راحه من يمه خبيز الفطير اهو. بس انا جبت الكرسي العالي عشان خاطر الفطير كبير واخليه يدلدل بقى من على ايه، من على الطبق كده. شايفين الفطيره مدلدله ازاي اهي، لا هتمسك في طبليه ولا هتمسك في اي حاجه تكون. ونحط السمنه بتاعتنا هي والقشطه اهو. اجيب اهو. شايفين اهو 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 هوبا، وافرد تاني كده. وادي السمنه بتاعتنا برضه، وهجيب الناحيه التانيه اهو
صل على رسول الله وقول عليه افضل الصلاه والسلام يا حبيبي يا رسول الله. وادي الزياده دي قبه، دي قبه واقفه، هشيلها كده اقطعها كده كده ايه هبطت خلاص. انا بقى هشيل الفطيره على وضعها دي وهسيبها على وضعها دي عشان خاطر لما اجي اخبز يفرد معايا على طول. الطبق ده لو سمحت يا بركوت. نشيل بقى مع بعضنا الفطيره. اللهم صل على النبي. اهو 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 ولا تخافي خالص. وبرضك لما اجي احطها على الصاج عشان ادخلها الفرن هتجي زقها كده ان شاء الله باذن الله. هيبقى صباحه زي العسل يا محمد والله العظيم زي العسل من غير حاجه خالص. يا راجل ايوه والله يا محمد، هو بالفطور ولا الكلام ده؟ انت زي العسل من غير حاجه خالص. الفيديو كده هيطلع على الناس قوي. اوعوا تزهقوا وتسيبونا وتمشوا. طبعا الصاج ده اصغر من الصاج اللي في الفرن، فانا لازم افرد الفطير على قد ما اقدر. ان احنا ما بنحبش الفطير ايه التخين، بنحب الفطير الرقيق كده ومورق، بيبقى طعمه زي العسل. حبه قشطه برده اهي. عايزين تاكلوا فطير حلو من ايد ام محمد. اللي ما بيحبش الفطير عاوز يحبه برده من ايد ام محمد. اللي عايز يهدي حد بالفطير من ايد ام محمد. عاوز يعمل للعروسه فطير برده من ايد ام محمد. من ايد ام محمد تاكل الشاهي. الحمد لله شطار في بيتنا وفي بيتنا كده. اللهم صل على النبي. الحمد لله لحقتيها كانت لسه وشايه. اللهم صل على النبي. صل على النبي، صل على رسول الله. اللهم صل. فطرنا يا جماله يا جماله، فطرنا الحظ اداله. فطرنا يا جماله يا جماله، وفطرنا الحظ اداله. اللهم صل على النبي. الحمد لله الحمد لله. طلع قشطه وسمنه وزبده مش ببلاش. اللهم صل على النبي. شايفين الفطيره؟ استنوا بقى عشان ايه ادخل دي الاول الفرن عشان خاطر الفرن ما يشتغلش على الخاطر. خليكي ناصحه ووفري الغاز. طبعا زي ما قلت لكم انا معليه عليها لحد ما ايه، لحد ما تكب كده، وجينا مطيه عليها واجي جايه مطيه عليها عشان خاطر ايه تتلدن وتبقى طيبه من جوه بالراحه على الهادي. يلا نشوفوا بقى عرض الفطيره حلو ولا مش حلو؟ ان شاء الله حلو باذن الله. بص بقى يا بركوت من غير ما اقول لك ومن غير ما اشوفها هي حلوه. هنشوفه. اللهم صل على النبي. بص يا بركوت، انا مش هحط الفطيره يا جماعه الا لما تبرد في قلب الصاج عشان خاطر ان الفطيره تشرب السمنه بتاعتها اللي صارده منها في قلب الصاج دي. لان انا لو شلتها طبعا السمنه هتنها في الصاج على الفاضي. بسم الله الرحمن الرحيم. مش عايزه بقى اقول لكم على التوريق بتاعه. بصوا التوريق بقى اهو، شايفين؟ اللهم صل على النبي. توريق الفطيره عامله ازاي اهي. طبعا بقى كلها عسل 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 اهي. لازم ايه، لازم اشيل اللي في الصاج الفرافير اللي هي البواقي اللي هي من الفطيره ديت عشان خاطر لو انا حطيت عليها ايه هيتحرق في الفرن. نرجع بقى نحط الفطيره الثانيه بتاعتنا. صل على رسول الله. طبعا هي ايه الصاج سخن ملهلب. احلى حاجه ان الصاج سخن هياخد الفطيره ويمشي على طول. نرجع بقى نحط كالعاده برده السمنه مع القشطه مش هكتر لان الفطير فيه ياما اصلا. اللهم صل على النبي. كانت هتنحرق مني، كانت هتنحرق مني. اللهم صل على النبي. بس خلي بالك انا بحب برضك الفطير الاحمر يعني مش وحش. ابدا بقى احط كده اللي على وش الفطيره ده يا جماعه من القشطه، من القشطه. هحط كده على طول وزي ما انا بعمل لحد ما ايه ما اخلص. طبعا دي تاني واحده طلعتيها والثالثه في الفرن، فاضل لي 3 وارجع لكم. مش هنقعد مش هنقعد. هبقعد هنا. اخر واحده يا جماعه. صلى على رسول الله. كده يا جماعه الفطير بتاعنا. اللهم صل على النبي. صلى على رسول الله. عسل اهو، عسل عسل بالعين بالبركوته. عسل يا محمد والله يا محمد. طبعا يا جماعه اخر فطيره اللي في الفرن دي هنطلعها ان شاء الله ونروح نودي ايه الفطير لام احلام. بس برده مش هختم الفيديو الا ما اوريكم اخر فطيره. صلى على رسول الله وقول عليه الصلاه والسلام. طبعا يا جماعه اخر فطيره اهي زي ما قلت لكم مش هختم الفيديو طبعا الا بايه، الا بالفطيره الاخرانيه. ايه رايكم في الفطير بتاعي بقى؟ اللهم صل على النبي. هو رزق ام احلام ورزقنا طبعا. طبعا لو الفيديو عجبكم والفطير عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه.